بيحصل ده يا سمير؟ معلش في سيادتك، عقبال اولادك كان دخلته امبارح يعني وتعبان. الجواز شقه. الجواز شاق، والمطلوب مني بقى ان انا اروح انقطه وبتاع. امشي روح صحيح. ما تشكوش ده خباط. استاذ فطين اصحى، احنا في محكمه. احترم نفسك يا درغام الكلب، كله اللم شهر ماشي. انت كمان بتحلم؟ اصحى يا استاذ، احنا في محكمه. يا استاذ فطين القاضي بينده عليك، اصحى. انا اسف يا فندم، اصل انا ما نمتش من ليله امبارح. روح صح اللي جنبك ده، ما احناش في القلعه. ايه قله الاحترام دي؟ نايم في المحكمه؟ عم عزوز، عم عزوز اصحى يا عم عزوز، انت صوت شخيرك جايب لاخر الشارع، اصحى. اقول لك يا درغام الكلب انت كل اللي بنتي شهر ماشي. شهر مين يا عم عزوز؟ انا فطين يا عم، اصحى بقى بدل ما نمتص شهر حبس. انا فطين، انا فطين. فطين ايه اللي جابك البيت عندنا؟ ايه ده؟ مين الناس دي؟ الحمد لله يا فندم، صحينا بعد